لتفتحن القسطنطينية، فلنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش. إنها بشارة نبوية بفتح المسلمين للقسطنطينية عاصمة الإمبراطورية البيزنطية. تلك البشارة التي أصبحت حلما راود الكثير من السلاطين والقادة، فعمل الكثير منهم على تحقيقها حتى ينال هذا الشرف. وعلى مدار 8 قرون كاملة جرت الكثير من المحاولات لفتح القسطنطينية حتى تحققت البشارة على يد السلطان العثماني محمد الثاني سابع سلاطين الدولة العثمانية، ليكون هو صاحب الفتح المبين. في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة تاريخية ممتعة إلى ملحمة فتح القسطنطينية، مستعرضين معكم سيرة أحد أشهر الفاتحين في التاريخ الإسلامي، ألا وهو السلطان محمد الثاني. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. نشأ السلطان محمد الثاني في دولة قوية، فقد استطاع الأتراك التوغل في آسيا الصغرى والبلقان في عهد السلطان مراد الأول، ليأتي من بعده السلطان بايزيد الأول ويفتح مدن بلغاريا ويتمكن من القضاء على قوة الصرب وإخضاع أجزاء من ألبانيا. في عهد السلطان مراد الثاني تمكن العثمانيون من التوغل في أوروبا واكتسحوا شبه جزيرة اليونان، وألزموا الإمبراطور البيزنطي على دفع الجزية. ولم يبقى من ممتلكات الدولة البيزنطية إلى القسطنطينية وضواحيها بحسب ما ورد في كتاب السلطان محمد الفاتح. في عام 1429 تلقى السلطان العثماني مراد الثاني البشرى بمولد ولي العهد الذي اسماه محمد، دون أن يتخيل للحظة أن ابنه سيغير مجرى التاريخ ويصبح أحد أعلام التاريخ الإسلامي بتحقيقه البشارة النبوية بفتح القسطنطينية. منذ طفولته المبكرة حرص السلطان مراد على تعليم ابنه وتأهيله للقيادة، فجلب له مجموعة كبيرة من أفضل المعلمين والمربين، وعلى أيديهم أتم حفظ القرآن الكريم ودرس العلوم الشرعية والعلوم الحياتية والعقلية واللغات المختلفة، إلى جانب التدريب على المهارات العسكرية وفنون القتال وأمور القيادة والإدارة كذلك، لتثمر تلك التربية ثمارها ويصبح الأمير الصغير مؤهلا لقيادة الدولة العثمانية. في عام 1444 تولى محمد الثاني حكم الدولة العثمانية للمرة الأولى وهو في 14 من عمره، ذلك أن أخاه علاء الدين قد توفي، فحزن عليه والده حزنا شديدا وزهد الدنيا، فقرر ترك الحكم والتفرغ للعبادة، فتنازل عن الملك لابنه محمد ورحل هو إلى ولاية آيدين ليقضي فيها ما تبقى من عمره، غير أنه اضطر إلى العودة لقيادة دولته مجددا بعد أن استغل المجر تلك الفرصة، فقاموا بنقض الهدنة وأغاروا على بلاد البلغار، فخرج مراد الثاني لقتالهم وتمكن من هزيمتهم وقتل ملك المجر لاديسلاس. وبعد أن هدأت الأمور عاد السلطان مراد إلى عزلته مجددا، لكن عساكر الانكشارية ثاروا على السلطان محمد عام 1445 ونهبوا العاصمة أديرنا، فعاد السلطان مراد ليخمد تلك الثورة ويبقى على العرش حتى وفاته عام 1451. تولى محمد الثاني عرش الدولة العثمانية بعد وفاة والده، فأعاد تنظيم الإدارات المختلفة للدولة. بعد أن استقرت الأوضاع واستتب الأمن في بلاده، ولى وجهه شطر أوروبا لفتحها ونشر الإسلام فيها، واضعا نصب عينيه تحقيق ما عجز عنه أسلافه من القادة والسلاطين، ألا وهو فتح مدينة القسطنطينية وجعلها عاصمة للدولة العثمانية. بحسب ما ذكر في كتاب فاتح القسطنطينية، فقد عمل السلطان محمد على وضع الترتيبات اللازمة لفتح القسطنطينية، فعمل على تعقب أخبار القسطنطينية واستطلاع الخرائط لوضع أفضل الخطط لحصارها، وشرع بتجهيز القلاع والحصون على أطراف القسطنطينية، وأعد جيشا قوامه 250 ألف مقاتل لهذا الغرض.
وعني بتدريبهم على فنون القتال المختلفة وأمدهم بالأسلحة اللازمة، وعلى رأس تلك الأسلحة المدافع اللازمة لدك حصون المدينة العتيقة. فاستخدم أحد أبرع مهندسي صناعة المدافع، وهو رجل مجري يدعى أوربان، الذي تمكن من تصميم العديد من المدافع التي لعبت دورا كبيرا في فتح القسطنطينية. وإلى جانب كل تلك الاستعدادات، لم يغفل السلطان محمد أن القسطنطينية محاطة بالمياه من 3 جبهات، فاهتم بالأسطول اهتماما كبيرا، وعمل على تقويته وتطويره وإمداده بالسفن، حتى وصل إلى حوالي 400 سفينة حربية. كان الإمبراطور البيزنطي يتابع استعدادات السلطان محمد وتجهيزاته لفتح القسطنطينية بقلق بالغ، فحاول إثناءه أكثر من مرة بتقديم الهدايا والأموال إليه، أو حتى محاولة رشوة بعض مستشاريه ليثنوا السلطان عن قراره. غير أن محمد لم يهتز أمام كل تلك المحاولات، بل ازداد إصرارا على فتح القسطنطينية، وعمل على عقد المعاهدات مع أعدائه ليتفرغ لذلك الهدف. اكتملت الاستعدادات للملحمة الكبرى، وتحركت الثيران التي تجر المدافع الضخمة بعد أن مهد لها السلطان محمد الطريق بين أديرنا والقسطنطينية. واجتمع الجيش بأكمله بقيادة السلطان محمد على مشارف القسطنطينية في 6 من أبريل عام 1453 للميلاد. لم تكن مدينة القسطنطينية سهلة المنال، فقد استعصت على العديد من المحاولات من قبل، فبحسب المؤرخ السلابي كانت القسطنطينية من أفضل مدن العالم تحصينا لما عليها من الأسوار والقلاع والحصون، إضافة إلى التحصينات الطبيعية والتي تمثلت في كونها محاطة بالمياه من 3 جبهات: مضيق البوسفور، وبحر مرمرة، والقرن الذهبي الذي كان محميا بسلسلة ضخمة جدا تتحكم في دخول السفن إليه. بالإضافة إلى ذلك، فإن خطين من الأسوار كانت تحيط بها من الناحية البرية من شاطئ بحر مرمرة إلى القرن الذهبي، يتخللها نهر ليكوس، وكان بين السورين فضاء يبلغ عرضه 60 قدما، ويرتفع السور الداخلي منها ب40 قدما، وعليه أبراج يصل ارتفاعها إلى 60 قدما كذلك. أما السور الخارجي فيبلغ ارتفاعه قرابة 25 قدما، وعليه أبراج موزعة مليئة بالجند. وإلى جانب كل ذلك، فقد وصلت قوات من الدول الأوروبية للمساعدة في الدفاع عن القسطنطينية، بالرغم من العهود والمواثيق بينهم وبين المسلمين. دارت بينهم وبين البحرية العثمانية معركة كبيرة حاول فيها العثمانيون منع السفن الأوروبية من الوصول إلى الخليج، لكنهم فشلوا في منعها، ووصلت السفن الأوروبية إلى هدفها، الأمر الذي أغضب السلطان محمد، فعزل قائد الأسطول وعين مكانه القائد حمزة باشا. مع محاولات العثمانيين المستميتة لاختراق المدينة وفشلهم في اقتحام القرن الذهبي أو تحطيم السلسلة الحاجزة عنه، توصل السلطان محمد إلى فكرة عبقرية، وهي نقل السفن برا عبر 3 أميال من مرسى بيشكطاش إلى القرن الذهبي، وذلك بسحب أكثر من 70 سفينة على أخشاب مدهونة بالزيت، وإنزالها على القرن الذهبي ليلا دون أن يشعر البيزنطيون بذلك، والذين تفاجأوا بوجود السفن الإسلامية في القرن الذهبي. وقد وصف المؤرخ يلماز أرناتونا ذلك بقوله: محمد الفاتح يحول الأرض إلى بحار، وتعبر سفنه قمم الجبال بدلا من الأمواج. لقد فاق محمد الفاتح بهذا العمل الإسكندر الأكبر. لم تكن تلك الخطة العبقرية الوحيدة للسلطان محمد، فقد عمل العثمانيون على حفر أنفاق تحت الأرض من مناطق مختلفة إلى داخل المدينة، لكن تلك المحاولة لم يكتب لها النجاح، فقد أدرك البيزنطيون خطة العثمانيين، فقاموا بصب ألسنة النيران والمواد الملتهبة على العثمانيين، لتفشل بذلك خطة اقتحام المدينة من خلال الأنفاق. غير أن هذا الفشل لم يفت في عضدهم، فاستكملوا حفر الأنفاق حتى فتحت القسطنطينية. ومن بين أمهر الخطط العسكرية التي لجأ إليها السلطان محمد لاقتحام القسطنطينية صنع قلعة خشبية ضخمة متحركة بارتفاع أعلى من ارتفاع الأسوار، وكان الجنود يقذفون بالنبال كل من يطل من الأسوار من البيزنطيين، والتصقت القلعة بالأسوار، واستطاع بعض المسلمين بالفعل تسلقها، وكاد الأمر ينجح،
غير أن البيزنطيين كثفوا من إطلاق النار حتى اشتعلت النيران في القلعة، وقتل من كان فيها من الجند المسلمين، لتفشل تلك الخطة أيضا في اقتحام القسطنطينية. مع صمود المدينة وفشل العديد من الخطط لاقتحامها، كيف سيتمكن السلطان محمد من فتح القسطنطينية؟ هذا ما سنعرفه في فيلمنا الوثائقي القادم، فابقوا معنا.